السلام عليكم خاوتي، ورجعنا لكم من جديد، واليوم معنا réaction جديدة على un rappeur tunisien اسمه Psycho M، chanson اسمها nécrophilia، ومعناتها الكلمة هذه نكاح مع الموتى. ما على باليش وش يقصد بها هنايا، بصح باين clash، راح يكلاشي Psycho M. على حساب ما سمعت له من قبل des chansons، rappeur قاسح بزاف. شوفوا ال chanson هذيك كيف راح تكون، وخليكم معنا وما تنساوش ديروا لنا subscribe، comment and like. Thank you so much. Let's go. مستانس كيف نكتب راب، نخدم كان les neurones. اول مرة في حياتي باش نخدم les hormones. يا ودي ذاك متاعي راهو ماهوش الميكروفون خاطر. كما تعرفوا Psycho M هو rap، style de rap تاعو old school شويه، mais قاسح بزاف، ال lyrics، rhymes، ال flow aussi عجبني بزاف، وال beat تاعو تاني جاي شويه old school mais fire. نكتب les paroles بتوع عالم تاع تستيرون، فرق بين السيليكون اللي ينفخ البزازل، اللي يجيبك بابلة كيفكم قاعدة تخرج في المهازل، وبين المولوتوف اللي يجري مع العروق في الدم، اللي يحرق الورقة بنار خارجة من القلم. Wow، nice nice. ما يخيبكش Psycho M، toujours toujours في ال top toujours. ال punchlines قاسحين قاسحين بزاف، كل سطر يقولوا فيه punchline. هو ما يفيد الندم، تنصبت المذابح، تجيب حلف الناتو معاكم ما تخرجش رابح، رابي بلا مكابح ما يعرف refrain. رابي بلا مكابح، toujours Psycho M. La plupart تاع les chansons، 90 ولا 99% les chansons تاعو ما فيهمش refrain، وعنده chanson نشفالها واحد المرة بلا refrain، 30 دقيقة بلا refrain، حاب يدخل كتاب جينيس هذا. فكس على سكن بعد ما تلومش ال train، نحشيهولك في ال terrain والفوق في المدارج، وتشوف قلبي في النقبه نتاعك يبدا داخل خارج، وزيد كطح لك ال charge، وليت تمشي كي العرجه، مثالش عاود ارجع فوق نتاعي تو تتشرجع الزبك. Wow، Psycho M وشنو هذا؟ على حسب ما عرفتي بيه Psycho M ما كانش يدير des références sexuelles من قبل بزاف، كان شغل ملتزم شويه، mais راه c'est bon درك طاح القدر. داكش مرجع اكثر من لاكس تكبش، كي حبت نكلاشيك ستيلو نتاعي ما حبش، قال لي مخي بوجهه مخي بصوته كيما الكبش، ما كنتش باش نكلاشيك ما حشاهولك هكا الوبش، يا ولدي راك ما تتحبش وقت اللي تسب سيادك، اجا قول لي توا انستغرام في شنيا فادك، كتبت شهادة وفاتك اللي عملته انتحار الظبط صوت. في من راي كلاشي خاوتي؟ اللي على بالو يكتب لي في ال comment، في les commentaires تحت، ما على باليش في من exact اللي راهي كلاشي، but I like it. ورد تسونامي يكلاشي فيها بحار، كي شد نغتصبك راب توا قول لي شكون اللي فكك، اهبط على ركابك توا لا شكرا لزقك. الصوت هذا تاع demonic possession، راه يسمع في صوت تاع الشيطان، يعجبني كي يدير هذا الصوت. كل بغلي سكك ويجيب منك ثلاثة، يا خرارك برويدة تكلاشي في طائرة نفاثة، عصبة ليك وللحداثة ديما old school، وال succès رميتو في القاعة طب سنايك توا cool، عصبة ليك وعصبة لل drill وعصبة لل cagoule، تيك اللي جا على حربوشة روح في صرمو مفتول، وقت اللي تلقى الطبول نولي God of War، اما خسارة نلقى روحي تمساح يحارب في فار، عايشكم يا صغار المرة الجاية فرقوا، عبارة شات بوزيدون في بحر وتحب تغرقوا. Wow، nice punchline، nice. شغل قال له راك في بحر وتحاول تتغرق بإله البحر بوسيدون، هذا الإله تاع البحر يسموه في ال mythologie الإغريقية ولا. قال له شغل انت تحب تغرق إله البحر في البحر، اسمع راك تلعب قوي Psycho M. طالق بالتراضي يزدها موسعة أكثر من نحفر الأراضي، ننكحك في الدنيا وزيد في العالم الافتراضي، على مذهب الشيعة وزيد المذهب الإباضي، من غير ما تجيب طحانك توا ال public هو القاضي، ما فلت فريسة أعذرني على انقضاضي، فيت معاك رارزي خاطر قلبي ماهوش فاضي، انت الرابر الوحيد اللي المستقبل تاعو ماضي، يعمل فن استعراضي. Wow، المستقبل تاعو ماضي. nice كليواتيك وسايب عليك بالراب يشدك قلبي شبعك نيك، الراب مش قوة شارع. Psycho M اول مرة نسمعو يطيح، ولي Psycho M راه راجع بقوة. بسيكو ام تحول وحش، ما صاير ال angel هذاك راح جانا درك الشيطان. بطبيعتك carrière ك فيلم وانا جيت كال générique، جيت نحطم لك carrière ك اما خسارة ما لقيتوش. فما علوش بلايا وفما ليا بلا علوش، انت عامل كيما السيب اللي تتعلط على الكرتوش، وانت ريحتك في الراب انت من الاخرى في الكوش. يا ولادي كان ما شفتوش اللي قدامكم بسيكو، شيطان مش بشر عنده قلم اللي شدو نيكو. كنت نقول لكم راه تحول ولا شيطان. شدي قصو طرف طرف قلمي كيما ال machine gun، كل كرتوشه تلقى حرف برا تصرف. توا واحكي مع الفانات نتاعك، احكي لهم على قحبك توا وراهم ابداعك. قحبه ما تجيبها بذراعك، ترابي بال casting طيش نيك ال cagoule وامشي حط في بلاصتو string. توصل الرجلة على featuring، انت في الراب كي الاصلع اللي حب يعمل brushing، حتى كيف يطلع لي البينك نجيبك headshot. انت عبارة 1 في 1 مع واو بسيكو ام gamer، حتى كي يطلع لي ال ping، ping هو ال latency تاع الناس اللي ال gamers يفهموها هذه. عود عنده un bot في carrière ك اكبر faute، تي هو ما فماش يا ولدي. وقت اللي نكور نجيب اكثر من 11، نجيب الجمهور رئيس الجمعية ولا arbitre، حتى كان ما نجيش نكور يعطيك عصبه هز ال titre واعمل feature في الانستغرام. وقت اللي تتقوحب انت قحبه تراب نيكك طول خاطر ما عادش نصوحب، ونجيب منك كبول كيف يكبر يبدا يتغبن، يعمل chaîne يوتيوب ورياضي كيف لما بن تتبن بركان سب. واو يكلاشي في les réacteurs بسيكو ام. لا ياك بسيكو ام، علاش عليك اخويا؟ انا من les fans تاعك من قبل. واو. بتو شمعة طافية ننكحك تاريخ وزيد نبعبسك جغرافيا، ونجيب منك كابول وقت اللي تحبل من القافية. عصبة ليك وعصبة اللي جايبها لغة مافيا. أول مرة نشوف rappeur عنده يوتيوبر حصانو كيفو كيما عرفو الزوز يحبوا على مصانو. لا يغرك لسان كي يبدا طويل خاطر سهل قصانو، وانا ما درا في الراب وقف مغلف بالسوسانو. عقلية double canon لطفي مع double canon، اوه double canon. قلت لكم اللي بسيكو ام old school حتى هو، و he pays homage to لطفي double canon اللي عيب علينا احنا les rappeurs تاعنا les Algériens ما يستعرفوش به. تفي عليكم رخاص. انت عامل كل غزاله اللي تدور في واد الذئاب، المرة الجاية ثبت لا يغرك يغلف الكتاب. كانك نافح بالاجرام عصبة تعدينا ارهاب، قريب نعمل انقلاب رابي كالزلزال، ويبربشني واحد منيا كيفك هذا كاش مازال. يا ولدي ملي نهار البليد حتى للاعتزال، بسيكو كان شد ستيلو عمره لا يخسر نزال. عندي موتورات ديزال وانت معايا تحب تحط، يعطيك عصبه اول جولة معايا موتورو كي غط وبرا حط 80 تاع علامة المتربص. رابي راوسيلون كان تحكي لي لغة حبس، وشكون اللي قالك طبس في زنقة الطفارة؟ انت حوتة في اكواريوم صايد تحشلها مع الصنارة. رابك منيك اكثر من العزايز تاع الادارة، مرة الجاية كي تحبيه فمشي شوف منال عمارة. بعبارة اخرى ما عندكش وزن. يديك العالم واحد اخر بسيكو ام، اقسم بالله ما كان rappeur عربي من غير double canon يخليني في ال mood هذا. برافو برافو بسيكو ام. وتقارن روحك بيا وانت مستواك يحزن، فما مقياس واحد عليه نقدروا نتقارنو. شد نبلعهولك انا الراب يولي بورنو، دزهولو البصارنو. لا يا خليفة اللي بربشني في beef نشدو حي نسيبو. ما يرحمش سيكو ام، راه جاي معول على vengeance. با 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 راه اذا تلاحظوا باللي dernièrement كنت نتبعو انا باللي بعد على les chansons، ما عادش ينزل les chansons بزاف. انا قلت صاي يدورها gaming، يلعب Warzone، Call of Duty. حتى les fans تاعو كانوا يلوموه، قالوا له وش بيك ما عادش تنزل les chansons؟ mais راه رجع بقوة بقوة بقوه، مازال راه في ال top. كيف ونواصل الاغتصاب خاطرني في الراب nécrophile، واللي في جعبك كذاك ماهوش خرطوم الفيل. نحشيه معاك بال sans fil ونحشيه معاك بالكابل، رابي يمشي ب nucléaire ورابك بال piles jetables. منيك ياسر minable وانت مش في بالك، توا صيد تحشالك اما عادي وسع بالك. فاناتك اللي قدوها لك لقيت روحك في ورطة، في بالك ال beef بيناتنا ما بين اثينا وسبارتا، طلع ال beef بيناتنا ما بين النكاح والخرطه. وانا نشدك نخطك كيما راك ناري خذ لاكارتا البحث مش با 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 دمروا دمروا دم. ما على باليش شكون راهي كلاشي، mais صاحبي غر بطل الراب، حبس الراب، روح روح. شنو فيه هو يحب يهز باللص، عمرك ما تبربش غوريلا وانت معاه فرد قفص. الراب تاعك شرح نص امتحانك ساهل، الفوسكة صحيحة تنجح اما مخك يقعد جاهل. عباد وصلت ما تستاهل تحب تولي زروس، الحصان اللي معري النقبة لنثبت تغريه بالبوس. رابي ديما بالمعكوس ما نحكي بالفرشة، نصنع في ال métaphore كيما المهندس في الورشة. اللغة تولي حرشة كي الطحانة تولي برشا، راب متاعي ابكم ويسمع له ذن الطرشة. وقت اللي من الحكم يا خويا تعبني ب les punchlines، punch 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 punch، شغل شدوا في corner هكا. تكسرش وقت قول لي نمزك بربش في العفريت بالله شكون اللي دزك ابقى في دارك في عزك علاش هبط للبطحه الكابش اللي بلا قرون راهو يشفل من اول نطحه هذيك راهي الشطحه تعديك المذبوح الراب كان جماع قلمي راهو سفينة نوح نعرف اللي عندك طموح وتحب تعمل ال buzz وانا اول مرة نكلاشي instagrameuse ولا نقولوا stripteaseuse. Instagrameuse. صح البار مسكين في قبره نكفي روحه بالكف اسكوبار راب كان جاهز انا عبار نهز 2000 طن وانت جاي تكلاشي هز 200 جرام قطن كلامي في الراب راو radioactif في براميل في ال 86 مخدوم غادي عصبه في شرنوبيل تحكي على l'automobile وميكانيك المان سيب كرهب بالعباد عاد بطو يطيحوا بان وامان كان مازلت تلوج على اللو يجا نفرغ لك في صرمك بالبزعم بلو لي كيفك بستر ندلو لا عاد تقوم له قيامه تفلو. واش من سطر راك داير له 15 minutes يا صاحبي، راك قتلته ça y est. nécrophilia صح، هذه راهو ميت وانت تنكح فيه. بالورق صايب بلعت هالدوامة الكبابة اللي تسمع فيك في الراب باش تقعد يتامل beef بيناتنا عبارة على صقر يستفعل في حمامة توحوح من الوجيعة كل ستار زكها يتريش باش يكلاشي يلقى روحه لو تجيش عندك فانات عندنا جيش من غير ما تبدا تفيش خاطر عادي نولي جالغ اكثر من كفر قريش وتطيش في حفرة صغيرة طول شبر خاطر قزم باش تبقى عبرة لمن يعتبر تبرا نايك وقتها جيت الشد نغتصبك في الراب حتى وانت ميت فوه نار جاي كلاشي فيه. كيما قلت لكم. احطاب في كنت الرابي انت ما عندك حتى سنة في الغاب تقعد تصلى كان في بالك وقت اللي تسبني تتحب في بالهم عاقل كي نكرز نكتيفي موضة بولا هب والاخر قالوا حليت على روحي. قوة بسيكو ام عنده شغل psychopathe، عنده côté angel و côté devil، اذا خرج لك ال devil اللي فيه ça y est غير روح روح. معاك باب بلادي اول مرة نشوف rappeur carrière يوفق قبل ما بدات تشوف روحك في المراية مخي بوجهك يعطيك داد تقول اشرار لي بالصلصال في قصص الانبياء وزيد في story انستغرام يعطيك عصبة من لمنيك طيح تقدر الاجرام ساهل باش تدخل من بابي يا مراك تخرج حطام مرة جاية ثبت باش ما عادش تعفس على الالغام خاطر كي تعفس على اللغم ساعتها رو انت وزارك خاطر توسع لك النقبة كان ترشق في عين ذارك توا احسب ايام شهرك شو تعود تجيك لي راجل خاطر شديتك كيما الدجاجة استفحل فيها لاقل ما نستعرفش بمناقل وقت كيما الخيال يتنقل بالكمواي في اللي mondes parallèles عالم نلقاك فيه بسقة وعالم sachet تاع poubelle واحكي لهم على بسيكو كيفاش على قدر قبال. ça y est بسيكو normalement تخلص chanson هنا راك قتلتو ça y est مات السيد واش راك تزيد له. عندي موزيكا تتألم بالنبضات على البيت عندي تكنيك تكبش في ال tempo كي القرنيت في ال domaine الكل تلفك كي تبدا تلوج في خيط لك فن رمز الموت اما ما يبيعوش الميت الربي خاطر تلزيت مش خاطر نحب كان جرب فيها كل سطر نقعدك على زب ولا عصبة ليك ولليوتيوب للظروف. Oh my God. No comment. في خلات الفايز تلعب contre nous بالقحبة ما تدوب وانت ما تسترجل كي تضيع الاصطناعي جا نحشي لك عبس فرجل كان في بالك بيا angel من داخل لوسيفر وانت اصلك قرد اسقط كائن في اللي مامي. واش كنت نقول لكم؟ angel لوسيفر. انت داويك السب استفحل فيك المرض يلوج على views مسكين قريب يشريها بقرض كان جيت ترابي بالضوء الرابي يسلك الفيشه اول مرة نشوف rappeur شد المايك هبط له شيشة ملا عيشه محقور حسيت الراب بدا يفوتك غني على حومه في كليباتك خشن صوتك félicitations هكا عملت public من روضة كي غيب المعلم يجيبوك انت معوضه كي نكتب حلمي جاتو قوة انتصاب كان في بالك هذا clash هذا راهو اغتصاب تي مصاب بطلت الراب قبل ما انت تجي خسارة حتى rappeur ب 2% من l'énergie انت ماكش B.I.G وانا مانيش توباك انت نقبه جات تقعد لقاتني انا كلمة track وقت اللي تعمل attaque سكر ال défense خاطر عنا برشا سلاحات ما عناش كان la science وزيد سيب لي رخصك story واعمل لي tag يا ودي كانت شرع انت اللي تكسر فاك جاي يجري يا اخي تعثر مسكين طاح في حجرتي باك كليبات الجرام نتاعك في حومنا راي فيديو كاك يطلعوا في كليبات وكيما دودا الشاريطيه حب يعمل concert عيطولو يغني في وطيه ابسط من الوطنية كان جيت قناة كان جيت اوتيل حتى الازدياف ما يرضاش في كيبات نلعب لك من غير مانات وتيك من عندي score عدي معنا اللغة تفهم لي تعمل فيه ديكور يا ولدي فما عباد افهم راي ما تتفرعش كي جيت تتعلق عصبه تلقى روحك طول في النعش ما تمنعش كان حليت لك جرح ما يتلم قلمي كل منشار يقص حتى يبان العظم قال له راب ماهوش زمم الراب بتاع الشارع يجا وحدك راس راسه شوف كانت تنجم تفارع. تحداه على كل المستويات في الراب في البرة في قبيضه. ليش اللي كيفك نبيعوا فيهم في الرحبه، تدخل طفار مفحل وتخرج منه كي القحبه، زمان ماهيش مسحبه، هذاك راهو بزعه، قداش من واحد قبلك كيفك جاذق منه بلع، الراب ماهوش يا الراب قوة parole، ماهيش البلدان كلها عندها بترول، ما يتقرش في l'école، ماهوش موجود في الكتبة، ما تلقاه كان عند المريض اللي داوي طبه، انت يا ابني كنت زي الرقاصه اللي عاوزه تتجوز، وانا رابي مفحل يعشق كان الاكا جوا لوز، توا شد الكاس ودوز دوستين خنن، والابيض اللي في فمك هذاك ماهوش البن، الراب وقت اللي شافني قال انظروا من جاء، افرق على الزب الحقبة جاء سيد الهجاء. واو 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 واو، تحب تعرف النتيجة، قصك الخشقجي في الراب نرمي في فليجه. خشقجي تعرفوا قصته هذا. هذايا ابن سينا كابازون، نكب لك صرمه كيما طبقة لوزون، كان جينا في الامازون. ابن سينا شغل هو يقارن نفسه بابن سينا، وفي نفس الوقت هو من je pense من ابن سينا، الحي نتاعو ولا ال région نتاعو. يا منايك راك moustique، دبابة دخلت في beef مع فرد بلاستيك، قال ميميز ال balistique، تفارع في فوشيكا، صار الزب عباد منايكا، اليوم مسمية على الموزيكا، كانت تحب تبقى افريكا، كلاش الوحوش، الست وقت اللي يشدني كذبع ما يرحموش، انت عملت كي l'acteur اللي نبر على ماتريكس، واول ما جاه ال rôle مشى وبن في نتفليكس، انت كي تنزل على كارو الرجلة راك تعمل X، برا شوف باترونة تعمل لك شهرية fixe، أول مرة نحشم كيف ندخل في beef، يا أخي هو حاب يفهمني. وين حاشم اخويا؟ راك هذه ما فيهاش حشمه، راك قعرتها كاع، قعرت ال bâche. نحن ماناش كيف كيف يا ولدي، عبارة clash ما بين دجاجه وتنين، عبارة المرزوقي جاي كلاشي في بوتين، كتب الزبي كلمتين في بالو المعري، عبادك صح منك يا منايك، قاعدة تتقي في شري، وحش من رابي للذري، جيش مش public، انت عبارة باكستان تحب تهز ال coupe d'Afrique، تنيك معايا accident تتنطر من ال pare-brise، تنيك كستيفار وزيد تبع بسيكولوجيز، هبط نايك على الزيز، قدرك بتحيشك الربي تستح لك يامي تقول مبعبص فيك بريشه، اول مرة نعمل للخرام غارف، كي تبوج وحاي كلاشي في شمس المعارف، قداش على مخك صار. واو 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 واو، what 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 what، قدرك متحيشك الربي تستح لك يامي تقول مبعبص فيك بريشه، اول مرة نعمل للخرام غارف، كي تبوج وحاي كلاشي في شمس المعارف. شمس المعارف شغل واحد niveau هابط. شمس المعارف هذا كتاب معروف، هو بتاع السحر، كتاب السحر هذا أكبر كتب السحر في العالم. وبسيكو ام هو شمس المعارف. دش على مخك صارف، nice. رابك كي صرمك برب الزبي المرة الجاية عصبة ونجبد لك خرمك، تحكي الزبي على الجرام هكا خرج كاراكوزك برجريمة في حياتك قطعت كي ضربت الناقوس، لا يا خليفة تو نشدك في بارتوز، حتى يكتب لك كلامك توبك عصبة لن تفوز، شنيا المفوع كل شهر طبت غناية، كل مرة شخصية وتدور في نفس الرواية، متاهة بلا نهاية، الحيوت متاعها لايك، كياساتها شوكيز ولا فيش في البلايك، يعطيه عصبة المايك قداش قدره طاح، الموجة بلعت تيتانيك وتعداها بطاح، اجا نعطيك اقتراح كان مشيت تنيك خير، وانت في ساعة ما تتفسخ كي كتبت التباشير، قول عليك تكازة كي ترابي وتحب تقجم، وانت وجهك يشبه المتاعي وقت اللي مش محجم، كانت نجم تعلم راب باش تجاوب، رابك كيفك لايث وقت اللي نسمعك نتاوب، ما شدكش بالتناوب موحدي راك تتناك، وانت جاي كل امبوله اللي تتحكحك على المساك، يعطيك عصبه طيحناك تنيك كف تطرش، داخل الرحايا متاع الراب راك تتفترش، في الراب راني سفاح مغلف بال innocence، راب وشارع على هبلك صرمك بال licence، ونطلع في la cadence وال recoil ديما stable، هكا فهمت شنيا معناتها تكلاشي في جبل، حتى نبدا ميت نرجع من تحت الانقاض، فما جراثيم كيفكم لازمها انقراض. واو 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 واو، fire fire، نار. قال لك حتى نبدا ميت، كان parce que هو dernièrement كيما قلت لكم ما كانش يهبط les chansons بزاف، ناس قالوا بسيكو امات صاي، قال لك نرجع لك من تحت الانقاض كيما درك. نيكك في البوريا ونيكك في حرب الالفاظ، اول مرة في اليوتيوب قصريه ترياكت المحاض، انت لازمك انقاذ مدخله في حيط، عبارة بسطه في الراب تكلاشي في محيط، الصب علاش في الراب فما عباد ما تقدرش، الصب راك زغلاله جاية تكلاشي في قرش، في الراب نشدك في الفرش ونولي عنيف، قلمي تحبل منه حتى ب préservatif، عندي الوجه المخيف مسكر بالبلش، تحشالك طول وعرض كان بسيكو مونتيس خرج في حياتك يا بسيكو مونتيس. بسيكو مونتيس هو السايكي نتاعو، شغل ال double نتاعو. راهي اكبر faute في يدك pistolet وتفرع في juggernaut، قلمي مركب. وتعرفوا بسيكو مونتيس هذا شخصية جايبها من وش اسمه سوليد سنيك تاع ميتال جير video game. بلو امبوت في الراب نشيتي والهاك، حتى كيف تتخبى ورا الحيوط راني الراك، الكل تحب تجس يقولوا هذا. حبس حبس حبس. I like the gaming references. راه يحط بزاف تاع video games. شغل راني مشغل wall hack، wall hack هذا يشوف من وراء الحيط، تشوف ال enemy تاعك من وراء الحيط. روبرتو كارلوس كي يشوت عمرك ما تهبط له tackle، صدقني هذه miracle، نجاوب في الاصفار حتى كان تخسر ال beef، هذه عندك انتصار، تيك مش تبسقي اللي صار، تفيق عمرك 50 وتقعد تكذب على الشياب في دار المسنين، كل مرا وهبط عليا نيزك من المجرة، هذاك ال clash علمك الراب كيفاه يتقرا، جايب الزبي قباحة ذوق من نفس الكاس، يا منيك راه كيما الغصن اللي تعلط على الفاس، كان قلمك يدغدغ قلمي ينقب بالورقة، وديك المسمار اللي جاي يتعلط على المطرقة، في الراب لازمك حرقة وضعك لا يطاق، في الراب انا صفارة وعصبة كانت ديك الوراق، هكا الزيت باستحقاق الكاس متاع الوبنة، ساعة ننجح فيك والتوا ما تعبنا، حتى اينشتاين يكتب لك معانا تبقى معفط، طريقنا محفر برا قلم في كياس مزفت، كي نفوت عمري ما نتلفت نجري بلا rétroviseur، ما فماش يسيب المنعت وقت اللي نحط ال viseur، انت عبارة بوطو يتعلط على الهيمالايا، تحكي عصبة على الجرام انا نقريهولك قراية، وكانت تحب تحشي معايا اعمل نم قبل، وزيد اتعلم وقف رابك ليت كيف الحبل، يظهر لي فما خلل شكون مثل paramètre، حلزون يحب يربح يوزن بولت في 100 متر، كيما في الشاولين المتر يربي تلاميذ، وانا مربي دجاجة راب انك فيها باش تبيض، انا رو عندي النقيض تعشق punchlines. صراحة نقول لكم ما كانش rappeur عنده les punchlines في العرب كاع كيما بسيكو ام حد في حاليا، parce que تقول لي لا جزيري لا سوري لا مصري لا ما على باليش، ما كانش صاحبي 15 minutes sans refrain، punchline punchline punchline، ça y est سيد دمرو ما خلى فيه والو. الشخصية نتاعي ساعات الانت بياض والرابي مانيش واعي، ونشرب مكاس السم باش نقص ريوس لفاعي، دمي يغلي بركان وقلمي اندفاعي، عصبة للبث الاذاعي جراثيمكم نردمها، طحانة نحكي معاها كان باللغة اللي تفهمها، اكبر غلطة في حياتك يقول تذاير او مسالم، حليت فمك باش تكلاشي يا اخي تعبى كله sperme. تعبى sperme. راه جايبها قوة قوة قوة، راهي كلاشي كل شيء. بسيكو ام راه ما عندوش red line، ما عندوش خط احمر، كلاش الرئيس، كلاش الاذاعة، كلاش الحكومة، كلاش الدولة، الوزراء، clash ال rap anti-système. بسيكو ام top king، bravo bravo. كم جلست فيها لابس غادي كان نكتب les paroles اللي تخوف العبابث، غلطة كي تبربش rappeur تكتب معاه شواطن، عيني تتقلب ويكلاشي بالعقل الباطن، serial killer في بالي ايامات وفات، اما هاني رجعت نزيدك في قائمة الوفايات، كان في بالك انت MGK وانا امينيم. راهي reference ال beef بين MGK و امينيم. الرغبة وانا مقصلة الاعدام. ここより世界に خلاص chanson، يا chanson تقول فيها 5 دقائق، بصراحة قوة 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 في les paroles، في ال punchline، في ال flow، في كل شيء كل شيء. نعطيها ال chanson هذه نعطيها 9.5 sur 10، قريب 10. راك top بسيكو ام king، bravo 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 عليك. و comme d'habitude كنا نستناو في chanson جديدة من عندك ونزلت chanson كيما العادة، صراحة ماشي كيما العادة، هذه فوق العادة. ما كنتش نتوقع بسيكو ام راح يرجع ويولي يطيح في les chansons تاعو، mais هذا le genre تاع العباد اللي راه يكلاشي فيه، على بالي على واش راهو يحكي، ما نعرفش الشخص en personne، mais على بالي على النوعية هذه تاع الانستغرام وشفتها بزاف انا في les rappeurs تاعنا في الجزائر، ولاو يكلاشيو غير في الانستغرام. يا صاحبي عندك beef اهدر direct، خلينا من story وتحط الشرات، اهدر يا صاحبي. الراب هذا هو beef، عندك هضره مع بنادم روح له direct، دخل في الموضوع. هاي ما كان لا beef لا شرات لا والو، قصفو عطاه الحس وخلاص. السيد هذا مش حاب نعرفه كاع انا شكون هو. المهم بسيكو ام تم القصف بنجاح، bravo bravo bravo، nice nice very nice bro. Guys, that's it for the reaction today. Thank you so much، merci beaucoup، شكرا على كل الدعم تاعكم، على les commentaires. والى عجبك reaction وحاب تشوف اكثر منها كيما هكذا، دير لنا subscribe في ال channel ودير لنا تاني j'aime و commentaire، قلنا واش حاب react من بعد next after this. و yes، معلومة برك، انا reaction والله خاوتي ما نديرها على جال ال buzz ولا على جال باش هكذا شغل الهوايه. انا من قبل نحب نسمع ال hip hop ونحب نعطيكم رايي في les chansons. هذه هي. So that's it, guys, for today. Thank you so much. Merci beaucoup, guys. See you next time. Peace.